هل السرعة أفضل ولا التخطيط مع الاستمرارية؟ وهل السرعة لوحدها كفاية؟ قصة الأرنب والسلحفاة تجسيد ذكي للرد على السؤالين. باختصار، القصة عن أرنب في الغابة كان دايما بيتباهى بسرعته، وكان بيسخر من السلحفاة المعروفة بحركتها البطيئة. وفي يوم اتفقوا إنهم يعملوا سباق، واجتمعت الحيوانات كلها علشان تتفرج. مع إشارة البدء انطلق الأرنب بأقصى سرعة، أما السلحفاة بدأت تمشي بخطوات ثابتة ومنتظمة. وفي وقت قصير قطع الأرنب أكتر من نص المسافة، فقرر يستمتع بجمال الجو تحت الشجرة. كان متأكد إنه حتى لو ارتاح شوية برضه هيكسب بمنتهى السهولة، ولكن غلبه النوم. وبعد فترة مرت السلحفاة من جنبه وشافته مستغرق في النوم. كملت السلحفاة طريقها، وخطوة ورا خطوة وصلت لخط النهاية. الأرنب صحي فجأة وجري بسرعة علشان يسبق السلحفاة، لكن بعد فوات الأوان. سرعة الأرنب ادت له أفضلية في البداية، ولكن استمرارية السلحفاة هي اللي حسمت النهاية. على الرغم من بساطة القصة، لكن فيها الكثير من الدروس المستفادة. أولا، الاستمرارية قوة مركبة، خطوة ثابتة كل يوم أقوى من اندفاع ساعة. كل خطوة للسلحفاة رغم إنها كانت صغيرة كانت تتراكم لتحقيق الهدف. مع الوقت التراكم بيصبح أقوى من أي اندفاع مؤقت، وده جوهر بناء أي حاجة في حياتنا، زي بناء المهارات أو السمعة أو العلاقات أو اللياقة البدنية. ثانيا، لا تستهين بقدرات أحد. نقاط القوة مش دايما واضحة. استهانة الأرنب من قدرات السلحفاة بسبب بطئها كان خطأ فادح. كل شخص ربنا اداه نقاط قوة ممكن ما تكونش ظاهرة للعيان. ربنا سبحانه وتعالى بيقول في سورة الحجرات الآية رقم 11: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. صدق الله العظيم. ثالثا، الفوز الحقيقي بيجي في النهاية. الراحة قبل خط النهاية ممكن يضيع كل شيء. الأرنب اعتقد إنه ضمن الفوز، فقرر يرتاح قبل الوصول لخط النهاية. القرار ده كان سبب خسارته. السرعة ممكن تمنحك أفضلية البداية، لكن الاستمرارية هي اللي بتحسم النهاية. وده بالظبط اللي بيفرق ما بين السبرنت والماراثون. السبرنت سباق سرعة، لكن الماراثون سباق نفس طويل واستمرارية. الأرنب كان بيتعامل مع السباق كأنه سبرنت، والسلحفاة فهمت إنه ماراثون. في الحياة الشخصية والحياة العملية أغلب الأهداف مش سبرنت، الأفضل نتعامل معاها إنها ماراثون، بمعنى سياسة النفس الطويل والاستمرارية. ربنا سبحانه وتعالى بيقول في سورة آل عمران الآية رقم 200: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. بتمنى لكم كل التوفيق والنجاح.